القصة ديالي بدات ملي تزوجت براجلي اللي كنت كنعرفو قبل. ما خلينا فين ما خيطنا انا وياه الزناقي، ما خلينا فين ما جلسنا، ما خلينا جرادي، ما خلينا قهاوي، زعما في الحدود. وكان زعما بيناتنا واحد العلاقة حب وكيبغيني ملي كنا كنجلسو كنبقاو نتفكروا الا تزوجنا اش غنسميو ولادنا وكاع هذاك الهبال دوزناه انا وياه. صافي تزوجت به، داز داك النهارات الزوينين الاولين وكلشي، ولدت معاه بنيته. مع كي تزوجت كي حملت، حيت زعما قلت السيد راه كنعرفو مزيان وهادي، قلت صافي هي هادي. قلت هذيك البنيته بقيت عايشه عادي كاي امراة متزوجة، مرة طالعه مرة هابطة. وهو في الاول حتى هو كان كيتهلا فيا ويشري ليا، وما كاين غير الجلابه، اخت الجلابه، بنت خالت الجلابه، بنت عم الجلابه، ال sac خو ال sac، صاحب ال sac، زعما كان كيشري ليا ومهلي فيا. بما انني انا كنت زعما ربة بيت، ما كنتش خدامه ما والو، وصافي يعني ملي كاع كنت كنعرفو قبل ما نتزوجو كنت صافي كنقول صافي بلاش لا قرايه لا والو، ما كملتش كاع القراية في la fac، وحتى الخدمة ما قلبت لا على خدمة لا صنعه لا والو. صافي قلت راه غنتزوج صافي. ديك السيد كان هو الامل الوحيد عندي في الحياة، وهو كلشي. كنت كنقول الا كاع خدمت راه في الاخر غنتزوج به وغنجلس، اذا نجلس، حيت هو من الاول كيقول لي انا ما عنديش المراة اللي تخدم. صافي لقيتها حتى من الجنة والناس ومسلكاني هي هذيك. انا راجلي كان كيجيني شي حاجة من العائلة ريحه الشحمه في الشاقور، وكان خدام كيسوق الكاميو. انا عارفه دابا une fois قلت لكم راه كيسوق الكاميو، رسمات لكم الصورة ديالو كيفاش داير، زعما كاع السواقة ديال الكاميوات والرموكات والكيران واحد ال catégorie، زعما واحد معروفين كيفاش دايرين. الا كانت كتسمعنا شي وحده مجوجه بشي مول شي كاميو، ولا شي واحد كيسمع لينا كيسوق شي كاميو، سمح لينا راه الواقع اللي كنقولوا، زعما حنا غير داكشي اللي عارفين وصافي، راه ما كنعموش. ولكن مول الكاميو كتلقاه، ولا داك اللي كيسوق الكاميو الرموك كتلقاه طويل بزاف وكبير في الحجم، والكرش كبيرة مدعدعه كتحرك بحال ال flan، وعنده ديك العنقره من اللور مطويه على 6. انا راجلي عنده ديك العنقره اللور، داك العنق اللور كبيرة وعامره فيها شي 3 كيلو ديال الهبره، تشهيها غير طاجين صافي. وكان بليت البلية ديال التليفون، عنده تليفون عادي اللي فيه الفيديوهات والتصاور وداك الشيء وتليفونات بحال ديالنا، وعنده تليفون العظيم الصغير. ديما شي حد في هذا الوقت هذا تلقى عنده داك العظيم اللي ما فيه لا كاميرا لا والو، عارفيه فيه التخلويض. انا راجلي كان عنده هذا وهذا ديما، كان كيقول لي هذا غير باش نتفرج في فيسبوك ونشوف فيديوهات دي دا دا دا، وهذاك ديال الخدمة، وهذا ديما كيغفل عليا بهاد الهضرة. علاش الراجل عندك جوج تليفونات؟ بركة عليك واحد، بركة هادي صافي. ما كنتش كنحكر عليه بزاف، المهم شوية نقيرو صافي. فوقاش غادي نعرف انا البلية ديال راجلي؟ واحد النهار كنت راكبه معاه في الكاميونيت، ما عرفت فين كنا غاديين، انا كاع ما عقلتش وصافي. هو كان ساهي مع الطريق، غادي ساهي مع الطريق، هزيت انا التليفون ديالو باش نبدل الموسيقى صافي. قلب ديك ال recherche وانا لقى السيد ما كاين غير شيخات جميلات، شيخات ترقصوا رقص شعبي، رقص شعبي ساخن، رقص شرقي ساخن. وينك تلاش هادشي الراجل ساخن ولا بارد؟ سير لهنا يجعل الماء يسخن ليك. كيفاش عاوتاني هاد الساخن؟ وانا كنقول دوك الفيديوهات اللي في يوتيوب اللي فيهم شاهد رقص ساخن وفيهم 2 المليون 3 المليون مشاهده، كنقول شكون اللي كيتفرج في هاد الشيء؟ حتى الرقص فيه الساخن والبارد. ايوا نوضتها معاها الفاعلة التارك، الله يدير لك، الله يعطيك ابو عنقره الخيب، حمد الله اللي رضيت بك التمساح الانغولي. الناس زايدة في العقل والاخلاق، وانت زايد في الوزن والطول والعرض والكرش والعنقره والحنوك، يا حنوك الغياط. حتى نشوهك الا ما صيفط هادشي لامك وباك وخوتك صافي. بقى هو يغوت وانا نغوت، سكتي بزاف عليك، انت اللي بزاف عليك، الله يعطيك السلامة، الله يعطيك البارده، الله يعطيك هادي. درنا انا وياه الشوهه في داك الكاميو، قال لي سكتي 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 سكتي، اش غتشوهي فيا فورمات البوماده، دايرة بحال البوماده ما عندك حتى علاش تجلسي صافي. وانا نجعر جعرت وهزيت داك التليفون وندير ليه فيو سيبتو من الشرجم، وحنا كنا غاديين في الطريق والطريق خاوية، غاديين بواحد السرعة ديال 80، ولا حتى داك التليفون هو يفراني واحد الفران. بنت الحرام فين التليفون؟ جليتيه ليا، كنتي كتشري فيه، كنتي كتعطي فلوسو، الله يدير لك، هبطي دابا قلبي عليه، والله ما نهبط، والله حتى تهبطي، والله ما نهبط. هو يفراني داك الكاميو ويهبط كيقلب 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 شحال هو راجع، ويلقى داك التليفون مشتت في ال chantier، ما خدامش صافي، ما يمكنش يخدم كله دقدق صافي. هبطت عنده انايا وبقيت نتعاطى ونتعاطى ونتعاطى في داك ال chantier ونتهزو في يدينا، وهو يوقف واحد، وهي توقف واحد الطوموبيل، واحد الطوموبيل فيها 3 ديال الدراري. صافي بقيت انا كنبكي قيق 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 ونغوت نغوت عليه نغوت عليه، ويك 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 ويك. زعما بغيت نجمع عباد الله، وما كاينش عباد الله تما في هذيك الطريق، كاينين غير الشجر. زعما كنت مازال غوت شوية كنت جمعوا علينا الشجر. وبقاو هذوك الدراري مالك يا مدام، شنو عندك، اش هادي، نعلو الشيطان، نتوما مجوجين وكذا وكذا. حيت قال لي هذاك الدري بحال بغا يحصلو زعما واش انا صاحبته ولا شي حاجة. من بعد قال لي راه ديرها المدام. صافي قلت ليه شوف اخويا واش هذا، ان هذا منكر، اللهم ان هذا منكر. ها انت اخويا شوف اش كيقلب، ها انت لقيتو في التليفون كاتب رقص هذا ساخن. واش عباد الله الرجالة كيتفرجوا في رقص ساخن؟ بقى داك الدري كيضحك كيضحك كيضحك. صبرت تاعي هذاك الدري هو صحابو وهو يغلبوا الضحك، وبقى عليا وها هو كيكي وها هو كيكي وها هو كيكي، وانا عاد ما زيد نبكي وهما تيضحكوا وانا تنبكي. صافي وصالحونا وقالوا لنا سكتوا وزعما راكم مجوجين ومربين اجيال وهذا. صافي صالحونا وركبنا ومشينا في حالنا في الكاميون، رجعنا للدار. صافي مشينا للدار، بقينا منعرين واحد السيمانة ما كنهضر معاه ما كيهضر معايا. دازت الوقت صافي حذرني قال لي سيري راه بغيت نفصل لك الجلابه، ومشيت فصلت الجلابه صافي وسكت وكملتها وصافي دوزتها ليه. دازت الايام، ماشي الايام، دازت شهور. وكنت مرة كنحس راجلي كيتفرج في زي افلام ولا داكشي ديال الهنود، وفين ما شاف شي وحده تتشطح كيعجبوه داكشي، عنده هذيك الشي في دماغه بزاف، عزيز عليه يتفرج في الشطيح والرديح. وكانت عيني زايغه بزاف الا كنت خارجه معاه، ما كانش هكا قبل الزواج، ولكن حتى تزوجنا عاد بان وجهه الحقيقي. راه دائما الشخص واخا تجلسي معاه حتى 42 عام وانت ما مجوجاش به، النهار اللي تزوجي به غير 40 يوم غتعرفي عليه كلشي. داكشي اللي ما عرفتيش في 42 عام غتعرفيه في 40 يوم ديال الزواج. الصراحة زعما هادي ملي كتكوني معاه تحت سقف واحد عاد كيبانوا لك الحقائق الصادمه. صافي كنكونوا خارجين ضروري ملي كتدوز شي وحده لابد يتبعها بعينيه، لابد هكاك داير هوايا في هذيك البلية الخايبة. ايوا قلت لكم مرت الايام ومرت الشهور وانا مازال في هذيك الحالة معاه، ومازال تنتشكى من ديك التزهوانيت ديالو داكشي، وانا نحصلو كيهضر مع البنات في التليفون. حصلتو كيهضر معاهم، ومن خلال ديك الهضرة لاحظت انه اكتشفت انه يعني ماشي غير الهضرة وصافي، هذيك الهضرة يعني دوك البنات كيتلاقى معاهم وكيدير معاهم علاقات وداكشي. صافي وانا هنا يبقى فيا الحال، بقى فيا الحال كأنثى وكمراه تتعرض للخيانه. صافي كملتها لجوفي وبقيت جالسة كنفكر اشنو غادي ندير، ما بغيتش نجبد الصداع، ما بغيتش نشوهو، ما بغيتش نغوت، ما والو. صافي داك السيد بيني وبينو الولاد ما يمكنش، حتى خصني نلقى شي حل. صافي ما الشوهه ماشي هي الحل. ايوا ما خليت ما شكيت وما كتبت وما عايرت وما قلت وما حطيت في الجروبات ديال الفيسبوك البنات راه كيخوني، البنات راه هذا. ايوا مع الاسف الشديد ما كاين حتى شي حل جذري، ما كاينش شي حاجة. اغلبية ديال هادوك البنات اللي كينصحوك واللي كيكتبوا لك التعاليق في فيسبوك نتيا ما مدوزينش نفس التجربة. تقدري تلقاي شي وحده عندها 17 عام وكتنصحك، شي وحده عندها 15 عام ما عمرها لا تزوجت لا طلقت لا تخانت لا عانت لا كرات العصا لا تكافصت لا عندها ولاد لا والو، كتنصحك انت وكتقول لك شي حاجة اللي سمعتها قالتها شي وحده ولا. يعني دائما الواحد خصو يرد البال من هاد النصائح ديال الفيسبوك بكل صراحة، حيت ما عرفتيش هذاك الشخص اللي كينصحك كاع ما عرفتيه بعدا اصلا واش مراة ولا راجل ولا بنت صغيرة ولا مجربه ولا مجرباش، ما عليناش. صافي هي هذيك جلست وانا نقول زكا راسي وفكر مزيان شوف واش غادي دير. انا ما قلت ليه والو لراجلي، ما قلت ليه لا طابت لا تحرقت لا تعلكت لا تحمرت لا والو. جربت مع دوك الطرق ديال تزيني له، البسي فستان احمر، عطري يديكي، رشي العطر المفضل لزوجك على الوساده، داك التخربيق كله جربته. كتبي ليه احبك في المراية بالعكر، لبسي دوك الفرافر الحمرين الفرافر الزرقين، كلشي. داك جوج دريال اللي كانت عندي خسرتها في les chemises de nuit ديال 70 درهم. فين ما كانت شي شرويطه حمراء شريتها لبستها، فين ما كانت شي ليبه مقطعه ومشبكه، فين ما كانوا شي صباغ ديال الضفار جميع الالوان، ما خليتهاش ما درت. فين ما كان شي moule على شكل قلب نجيبو نصيب ليه بيتزا على شكل قلب، كيكة على شكل قلب، خبزه على شكل قلب، بطبوطه محراشه، كلشي داكشي وليت كنصايبو ليه على شكل قلب. الليالي الرومانسية ديما نشعل الشمع في داري بحال سيدي بو القنادل، ما خليتهاش ما درت. حتى وليت نحشم نمشي عند داك اللي كيبيع داك اللوازم ديال الحلويات اللي كاين حدايا، وليت نحشم نمشي عنده نقول له عطيني الشمع الاحمر، الشمع ال rose، عطيني ديك التصويره اللي مكتوبة فيها I love you، عطيني ال moule ديال الحلوة اللي على شكل قلب، عطيني الكاب كيك مكتوب فيهم love you، عطيني. ولات كاع حاشمه على عراضي نمشي عند داك السيد كاع.